إذا تزوجت عشرينية وأنت ثلاثيني. ثلاثة المرات في النهار. وقيلا كيدويو على شي رياضة، شي sport. اللهم قوي ايمانك. الممارسة ديال شي لعيبة اللي كيهضروا عليها، خصنا نصفيو النية ديالنا، ما نمشيوش بالنا بعيد. ولكن الا كانوا كيهضروا على ديك اللعيبة، اخي كنصحك بالعسل ديال الرزوزي. العسل ديال الرزوزي مزيان لك، تولي هي كطلب منك السلاك وانت تولي تابعها. تقدم. نصيحة، مخاوف الاب في 2014 كيخافك تبلع الكارو وكذا، هذه شراب شي لعيبة المعجون. اجي تشوف 2025 مخاوف الاب كيخافك تعواج، ترطاب، تبنت. المهم بحال هكا الالوان، فهمتي، قوس قزح. vraiment ملي كتجي تحط هاد الاسقاط هذا وتحطو على راسك، اولا تحط راسك في نفس البلاصة ديال شي اب مثلا بحال هكا، هاد الوقت اللي صعاب شوية، كتولي تبقى تقول يتبلا وما يوليش هكاك، يتبلا وما يرطعبش. وخيل بلي حتى هي ما كنصح بها حتى شي واحد، ولكن الدعوة قوادت. Finally found the missing part of apple. حنا باقي لساننا ما تطلقش مع ديك وانت كاتب لنا finally found، يهرب لي بعدا انا غير مع هاد الجملة نطقها. المهم ما عليناش. هذه هي القطعة اللي كانت ناقصه من التفاح، هي هادي. هو ولا مش هو؟ هو ولا مش هو؟ هو. هاد خونا هذا عنده شي كومونتيرات هاربين، وانت زكا معنا شي شوية وليدي، زكا معنا اليوم نكملوا بك الفيديو وتخسر. قيسو يمشي خاسر ولا شي لعيبة نصدقوا ما دايرين والو. كاين شي غلط في الفيديو، normal هو قزم ولكن راه طويل، طول من القصار وقصر من الطوال. هو هذا هو اللي طول من القصار وقصر من الطوال. لا واش بنادم هذاك؟ اي هاد فهمت. مونيكا دمية بشرية. بعد عزوف الشباب عن الزواج، شافوا الدعوة ما نايضاش صافي، حتى واحد ما بقى باغي يتزوج، حتى واحد ما باقي باغي يدير حتى شي لعيبة. قالوا اش نديروا؟ نمشيو مع الموجه نصاوبوا لهم مونيكا تقضيو غرض. انتم الرجالات راه مزيانين. بسم الله ما شاء الله. شوف لسان ديال العجل. la langue de veau، الله يبارك. هو ولا مش هو؟ هو ولا مش هو؟ الله يسر على حبيبي. انا كنتسنى ديك الرسالة اللي كتخرج بحال هاد الفيديوهات، كتخرج لك واحد الرسالة ديال صوت وصفيري البلبولي شي لعيبة كدا هادي، فهمتي، كيمونطيوها بحال هكا، ولكن خرجت حاجة اخرى. Oh my God، wow. النية ديالي راحت في كلام فاحش. قال لك ناس زمان الا شفت القفطان عامر غير غامر. ولنفرض مثلا انك لقيتي القفطان عامر وغامرتي وطلعت لك شي لفعه مزيانه نيت، وغتغادر في الاخر معلم. ما تبقاوش ديو غير على القفطان واللعيبات، ديو شوية على الاخلاق. الاخلاق الاخوان، الاخلاق تتكون مزيانه، كل ما كانت الاخلاق مزيانه كل ما كان الانسان تيقدر يطول في عش الزوجية. وطالما ان الاخلاق دابا مزيانه، اذا غامر عشيري، غامر، اش كتسنى؟ نغرق نفسي. صحتين. صح. الله خويتي شيرين، ماشي هكاك، ماشي هكاك خويتي شيرين، هذيك راه ديال العسل، ما كنديروش ليه هكاك، ما كنديروش ليه خويتي هكاك. عييت نصفي النية ديالي بأن هذيك اللعيبة ديال العسل اللي كيهزوا بها العسل، ولكن بالحركة ديالك خليتيني كنفكر في حاجات أخرين. مش كده يا شيرين، مش كده، خليتيني نهضر بالمصري أنا اليوم. غتغرقي وتغرقينا معاك يا شيرين، يا شيرين ماشي هكاك يا أختي شيرين. الله أخويتي، الله أخويتي، فين غادي؟ على فكرة حتى الحلق هذا شوفوه من ديور، نفس لون لبسي، نفس اللون. طبعا حتى الفراشات تختلف. شوفوا هذه الفراشة كيف كريستيان ديور هنا، وهنا هذه الفراشة حجمها أكبر وفيها هنا لولو. شفتوا كيف الفراشات؟ هذه أصغر الفراشة. هو طقم واحد يجي مع بعض. اوكي. عاودت الفيديو شي 3 المرات وتقول عيني واش بغات تشوف شي حواله ولا شي فراشات. اللهم قوي ايمانك. وانت عاد اخوتي زايدانه، هذه كبيرة وهذه صغيرة، حنايا ما قدرناش نركزوا مع واش كل كبير فيهم. الهضرة تلفلك. انت خليتينا بعدا نعرفوا حنا الفراشات فين جاو. حنا شفنا شي فراشات، اش من فراشات اخوتي داوي عليهم؟ عاد زايدة كتقول لك هذه كبيرة وهذه صغيرة، ما تهربوش لك دابا. هذه قال لك الزواج قبل رمضان بحال اللي اشتري لك باباك بيكالا وقال لك ما تركب عليها حتى تسالي الحفاظ ديالك في العشية. مفهوم هذا، مفهوم ناضي وتعليق ناضي على الزواج قبل رمضان. ما عندكش الحق دير حتى شي حركة، ما عندك الحق دير حتى شي حركة. ما كنهضرش على اللي قدامين مدوزين 3 سنين 4 سنين 5 سنين، نهضروا على الناس اللي باقيين جداد، يلاه شهر 2 داروا العراسيه كذا هادي، فهمتي؟ كتولي محاصر ومحاط ومقيد، ما عندك الحق دير حتى شي لعيبة حتى شي حركة، كتبقاو غير تشوفوا بيناتكم، شوف فيا نشوف فيك طاجين الحوت. حادث مؤسف بركان بسبب الفيضانات، غرق طفله في قناة الصرف بسبب الفيضانات، مازال كيقلبوا على الدري اللي غرق. ما كيجاملوا حتى شي حد، ولكن كل يوم تكاتف من اجل انقاذ هذه الطفلة. كما كتشوفوا الشباب كلهم راه كيتقاتلوا مع الوقت، كلها كره كيدير مجهود. المهم ال plan وما فيه هو ان كان الاب راجع وبنته راجعين للدار قبل الفطور، وكانت الشتا وكان شي فيضانات في ديك البلاصة اللي هما فيها، وجراتهم السيول ديال الفيضانات والاب عتقوه، الدريه غرقات في شي regard، مازال دابا كيقلبوا عليها، مازال ما لقاوهاش. وتيقول لك بان قصة ريان تتكرر، يعني كاين بحال نقول القصة ديال ريان هي تعاودت مرة اخرى، فهمتي؟ نفس ال plan ديالو، يعني ما plan ما والو. هاد البلانات هادو تيكون شي دري صغير يعني كيقطع لك في قلبك نيشان، كيبقى فيك لانه دري صغير، ماشي بحال المهم ما تبغيها حتى شي واحد، لا دري صغير لا راجل كبير لا حتى شي واحد، ولكن ملي يكون شي دري صغير كيبقى فيك الحال اكثر، ما plan ما والو، يعني كيفاش تطاحت في regard وغرقات. ولكن كتشوف في الاخر وكتقول بان هذا كان سبب انها تغرق، وبان الاجل ديالها تسالى، والاعمار بيد الله. غنقول لك غرقات لي بنيتها الله يرحمها، عقلك مباشرة غيمشي يا اما مشات تعوم في البحر يا اما مشات في الواد. وكيفاش غنقنعك بان هاد البنيت هادي غرقات لي في بلاصة ما فيها لا بحر لا واد، مدينة ما فيهاش البحر اللي هي مدينة بركان، وغرقات غير في دربهم في حومتها اللي كتمشي منا وتجي منا يوميا، خارجه غير من دراستها، ترزينه في بنيتها بسبب الاهمال. ما تقولش هي الشتاء والتساقطات وكذا، التساقطات ما كتقلعش القوادس كتحيدهم، ولا كتحفر الطريق كدير حفره يغرق فيها جمل. الا كنا غادي ندوزو هذه التدويزه ديال مرور الكرام، فعلا خصنا اعاده النظر في نفوسنا قبل ما نديرو اعاده النظر في بعض المسؤولين، لان الوضعية اللي توفات فيها هذه البنت في مدينة بركان كتلزم على ان مباشرة الاعتقال ديال هاد المسؤولين هادو، surtout المدبرين ديال الشان الجماعي تما. تخرب. كيفاش انت كتخيل ان شي واحد ولا شي دريه ولا شي واحد كيما بغى يكون انه ملي كتسمع انه غرق كتبقى تفكر بانه غرق في الواد مثلا ولا البحر ولا شي حاجة ولا بير، ولكن فاش كتسمع انها غرقات دريه في الحومه ديالهم بسبب تساقطات مطريه، يعني تما كاينه شي حاجة ماشي هذيك، يعني ما كتدخلكش للعقل ديالك. حتى كيفاش بنادم غيغرق في regard، فهمتي كيفاش؟ الشتا واش تقلع ال regard، واش تحيد الغطاء ديال القادوس، راه ما يمكنش. يعني كاينه شي حاجة ماشي نفس السيناريو كيولي كيتعاود، ما كتبقى فاهم حتى ما كتبقى فاهم والو، شي des accidents كيوقعوا ما كتبقى فاهم فيهم حتى شي حاجة، كيفاش طرا ما نعرف كيفاش السبب ما تعرفش. الحمد لله تلاقينا الطفلة الشهيدة ديال دوار جابر. لا اله الا الله، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. قاوة مسكينه، الله يكون في عون والديها، والله القاسم الله يكون في عون والديها، حيت الفراق صعيب. خطره فاش تكون شي واحد من ولادك ولا شي حاجة صغير، شي واحد صغير اللي باقي صغير باقي ما باغي تشوفو وكذا، وهذه صعيب انك تقبل الوفاة ديالو. انا لله وانا اليه راجعون، الله يصبرهم وصافي.